أن أعطى للنجومية معنى، مذيئة، متألقة، مشعة أينما وجدت. لقبوها على الأرض نجمة، فغارت نجوم السماء وقالت سمونا نوال الزغبي. اشتقتولها طبعا أكيد، ليلية حبكم بيزيد. أردت أن أقدم النجمة الذهبية، The Golden Star، نوال الزغبي.
مساء الخير. والله وحشتوني برشا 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 برشا. يعني طبعا 8 سنوات مشيت على قرطاج. انا كثير سعيده كثير اني موجوده هلا هون مع احلى جمهور بالعالم. انا بحبكم كثير كثير كثير. بدي اتشكر روتانا اللي هي سنحت لي الفرصه اني اكون موجوده معكم الليله. ويا اهلا وسهلا فيكم جميعا، وبدنا نفرح وبدنا نغني وبدنا نرقص. اوكي يلا.